هوت هوت هوت. هذا مي ما في زين. انت مين؟ كيف يدخل هذا بيت؟ يا انت مين وشو عم تعملي هون؟ انا في اشتغل داخل هذا بيت. امشي امشي محجوب، امشي مو ناقصنا بلاوي. لا طول بالك نحكي لك كلمتين. لا امشي لا تبلينا بقصة جديدة، العالم لاحقتنا. انتوا في مشكلة؟ مشكلة؟ لك نحن المشاكل راكبتنا من راسنا لرجلينا. زين ما في مشكلة، انت ممكن يجي داخل غرفة من الان، انا في خبي انت داخل. ساعة خير شرف عمي. لك شو شرف؟ لا تلبسنا بلا. لك شو قبلينا ما قبلينا؟ وين اصحاب البيت؟ ما في، كل نفر فيه سافر، بس انا في داخل هذا البيت بس في اشتغل. لك كثير منيح، شرف معناها. عندك حل ثاني؟ اي معناها خليك ساكت. شرف شرف. وين نروح؟ لا هذا الشطف مو هيك. خلص جأجأتينا حطيها.